شو انكسر؟ ريت انكسر ظهري ولا انكسر هالصحن. صحن امي الله يرحمها. بنتي افتحي الباب. ما بدي افتح، بدك تضربيني. طيب وليش بدي اضربك؟ لانه كسرت صحن نانا ماما. بنتي يعني معقول اضربك كرمال صحن؟ عندي اياكي اغلى من الدنيا كلها يا بنتي، واذا كان صحن امي يعني عادي. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. كسرتي صحن نانتك يا كلبة؟ طلع كمين.